السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بأعزائنا المشاهدين على قناة القيصر لطيور وحمام الزينة. زي ما وعدتكم قبل كده إن احنا هنبدأ في سلسلة تربية الحمام للمبتدئين. هعتذر لكم النهاردة وهقدم الحلقة ديت عن مشكلة بتقابل معظم المربين في طائر البادجي، لأن صديق اتصل عليا وكان عنده المشكلة دي، فاضطريت ان انا اجيب من عنده العصفور اللي عنده المشكلة. المشكلة هي عبارة عن تنسيل ريش العصفور. تنسيل الريش يعني ايه؟ يعني بتبص تلاقي العصفور بيبقى نموه طبيعي جدا وكويس، وفجأة تلاقي الريش بتاع الجنحان والديل بيقع تدريجيا لحد ما يختفي تماما، وتبص تلاقي العصفور من غير ريش جنحان او ديل زي ما هنشوف دلوقتي في بداية الحالة. عصفور بادجي قدامنا، هنبص على الجناح كده. الجناح زي ما انتم شايفين من هنا وقع خالص، ما عادش فيه، ولكن في الريشتين الكبار دول. تمام. هنلاقي الجناح التاني نفس الكلام، وقع كله وما عادش فاضل غير الريشتين الكبار دول. طيب، المشكلة دي جت منين؟ ايه اللي خلى العصفور يقع بالشكل ده الريش بتاعه؟ معظم الناس فاهمه الموضوع ده بشكل، مش عايز اقول خاطئ، ولكن بمعلومه غلط. معظم الناس تقول لك ادي كالسيوم، ادي املاح معدنيه، ادي احماض امينيه. الكلام ده انا اسف غير صحيح. ليه؟ لان ده مش سبب عضوي نقص فيتامين او نقص كالسيوم عشان يوقع الريش، لا، ده عامل خارجي، ده حشرات. الفيديو اللي فات لما اتكلمنا فيه عن التخلص من الحشرات نهائيا، ده مشكلة حشرة، حشرة سوسة الريش. عبارة عن حشرة صغيرة جدا ما بنشوفهاش بالعين المجردة. دي سوسة الريش. بتعمل ايه سوسة الريش؟ بتتغذى على جذور الريش، على منبت الريشة نفسها، فبالتالي الريشة ما عادش فيها الدم اللي بيغذيها فبتقع. تمام. نتخلص منها ازاي؟ بنفس الطريقة اللي قلتها في الفيديو اللي فات، بالاكتوميثرين او افرازين او بيوتكس. كل الادوية اللي انا اشتغلت عليها الفيديو اللي فات هي اللي هشتغل عليها في الفيديو ده، ولكن عملي. انا تعمدت اجيب العصفور عشان نشوفه هو بالشكل ده وازاي هنتعامل معاه. طب انت جايب ايه يا كابتن؟ انا جايب الافرازين، جايب الافرازين. ليه الافرازين يا كابتن؟ عشان انا بتعامل معاه بقالي فتره وجايب معاه نتيجه كويسه جدا. طب الادويه التانيه مش جايبه؟ لا، جايبه كويسه جدا وممتازه، جايبه نتائج ممتازه. طب بنعمل ايه؟ احنا هنعمل بالظبط اللي هنعمله ده، ان انا هجيب ادي العبوه بتاعتي اهيت، باخد نقطه عليها على صباعي كده، نقطه واحده بس كده اهيت، بعملها بايدي، واجي على الجناح بتاع العصفور بفرده شويه كده، واجي من مكان الريش ومنبت الريش وادعك بالراحه خالص كده، افرك كده الجناح بالراحه خالص كده اهو. الجناح التاني بنفس الطريقه. تمام. طب ليه العصفور عصبي مع انه صغير بالطريقه ديت؟ لان الحشره دي بتخليه عصبي جدا. تخيل حضرتك كده حشرات بتاكل في جلده من جوه، فبتخليه عصبي مش طايق حد يمسكه. تمام. كده احنا خلصنا العصفور جنحان وديل وكل شيء ان شاء الله. طب احنا كده خلصنا من المشكلة؟ لا لسه، لان انا عندي البياضة، البيت اللي العصافير بتبيض فيه والعصافير الصغيرة بتطلع فيه. تمام. عبارة عن ايه؟ اتصرف معاه ازاي؟ لازم اطهر البيت ده كويس جدا، لازم اطلع كل اللي فيه واتعامل مع العصافير كلها كده. لو في تاني اخوات للعصفور ده هتعامل معاها كده، حتى وان ما كانش لسه ظهر عليها الاعراض، لان ممكن تكون الحشرة لسه داخله خلصت عصفور ودخلت على التاني. هي بتبقى مجموعة حشرات كتير جدا على فكرة، مش حشرة واحدة، ولكن
بيستلموها مجموعة يعني فرد فرد كده، وممكن يستلموهم كلهم نوبة واحدة. طب نعمل ايه؟ نخلص الموضوع ده بتطهير العين كويس جدا، ان انا بجيبها وانضفها كويس جدا، انضفها اذا كان بحكها بآلة حادة، او ان انا اولع في كده، بس ده ما بحبهاش يعني. انا انضفها كويس جدا افضل بسكينة او حاجة حادة. بعد كده بحط الافرازين في بخاخة صغيرة، واطهر بيها، ابخ بيها العين من جوه، واسيبها بس شوية تنشف، وارجع كل حاجة مكانها تاني من العصافير وكل حاجة، واعلقها. وبكده ان شاء الله هنكون نهينا تماما على سوسة الريش، وتكون العصفور يرجع تاني ينمو ليه ريش تاني من 5 ايام لاسبوع ان شاء الله. وان شاء الله هنتابع مع العصفور ده في حلقة تانية ان شاء الله، وهنبقى نوريه لكم بعد ما يبدأ الريش الجديد ينمو في فيديو جديد ان شاء الله. اتمنى من الله ان يكون الفيديو النهاردة عجبكم واستفدنا منه بمعلومة. ان شاء الله انتظرونا بقى في السلسلة بتاعة تربية الحمام للمبتدئين في الحلقة اللي جاية ان شاء الله، ونبدأ مع بعض فيها عن طريق بيوت الحمام، ازاي نختار الأوضة من حيث المساحة، من حيث إذا كنت هتربي في عيون خشب أو في صفايح أو في زواليع فخار. كل ده هنتكلم عنه، ازاي نقلل التكلفة وازاي نجيب سلالات بسيطة ونبدأ بقى مشروعنا ان شاء الله. اذا النهاردة الفيديو عجب حضراتكم، اتمنى لايك للفيديو واشتراك في القناة، وما تنساش تفعل الجرس. اهلا وسهلا بيكم، وشرفتونا على قناة القيصر لطيور وحمام الزينة.